السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخي منى طايع. النهاردة نعمل سلطة التومية. هنا مكيال زيت، هنا مكيال لبن، وهنا مكيال خل، بس يعني 4 معالق خل، وملح وفلفل و3 فصوص توم. هنا أشيلها كده ما تلزقش في الطاسة أو في الصينية بتاعتي. خلاص كده اتجمدت، بقت عاملة شفافة كده، عاملة زي الجيلاتين الشفاف. أحطها في الخلاط بتاعي وهحط الزيت. انا قطعت الثوم اهو، قطعته كده، والفلفل والملح. هبتدي احط كل المقادير كلها على بعضها، وهكتب لكم المقادير في صندوق الوصف ان شاء الله. طبعا نازله حلوه قوي دي. خلصت معانا التوميه الجميله، بسم الله ما شاء الله، عملت لي كميه حلوه قوي.